من بين ثنايا العصور جئناكم بأحلى السطور، حكايات لكم نرويها وبعبق التاريخ نمليها، درر من تراث عتيد حملناها لكرام القوم قدمناها. حكايات شعبية، لا تنسى الاشتراك ليصلك كل جديد. مرحبا بكم معنا في حكاية جديدة من حكايات شعبية. حكايتنا اليوم بعنوان الضيفان الغريبان. كان الشيخ بركات وزوجته أم الخير يعيشان في كوخ صغير على ربوة عالية تشرف على قرية قريبة، وكانا فقيرين لا يملكان من حطام الدنيا شيئا إلا هذا الكوخ الذي يعيشان فيه، وحديقة صغيرة تحيط به، وبقرة تحلب لهما اللبن، وخلية نحل واحدة تخرج لهما كل عام شيئا من العسل، وكرمة عنب تتسلق جدار الكوخ وترمي فروعها على عريش ضيق أمام الباب. كانا وحيدين، ليس لهما بنت ولا ولد ولا أهل ولا أقارب، فكان الشيخ بركات يرعى بنفسه البقرة ويزرع بيده الحديقة ويتعهد وحده النحل والكرم. كانت زوجته أم الخير تنظف بنفسها الكوخ وتحلب بيدها اللبن وتجهز وحدها الطعام، فإذا انتهت من كل ذلك جلست تغزل بمغزلها بعض الصوف، أو ترقع بإبرتها بعض الثياب، أو تنزل إلى الحديقة فتجمع صحبة من الأزهار تزين بها كوخها الصغير. إذا فرغ الشيخ بركات من عمله وفرغت زوجته أم الخير من عملها، جلسا عند باب الكوخ يقطعان الوقت بالحديث ويرقبان الطريق عن بعد، فإذا مر بهما ضيف عابر أو غريب مسافر تهللا لرؤيته ونهضا لاستقباله، فيتقدم إليه الشيخ بركات باسطا ذراعيه للترحيب مادا يديه بالتحية، وتقوم أم الخير فتجهز للضيف طعام العشاء وتهيئ له فراش النوم، وتكون ليلة من أسعد الليالي. أما إذا انقضى النهار وجاء الليل وانقطع الطريق ولم يمر بهما ضعيف أو يعبر الطريق غريب، فإنهما يقومان من مجلسهما صامتين ويدخلان الكوخ مطرقين ويجلسان إلى المائدة وحيدين، يبدو عليهما الأسف والوحشة لأن الحظ لم يسعدهما في هذه الليلة بأحد من الضيوف. كانت هذه عادتهما من قديم، فقد كان على فقرهما كريمين يحبان الغريب ويكرمان الضيف ويعطفان على المهاجر وابن السبيل. كانا يبالغان في الكرم والتحية ويزيدان في العطف والمحبة كلما كان الضيف فقيرا أو مسكينا أو عاجزا أو ضعيفا، وكأنما كانا يشعران من طيبة قلبهما أن الناس جميعا أهل لهم، يحبانهم محبة الأهل ويعزانهم معزة الإخوة، ولا يضمران لأحد من الناس كراهية ولا حقدا، غير أنهما كانا لا يحبان أهل القرية المجاورة، لأن أهلها كانوا على عكس هذين الشيخين لئاما بخلاء، لا يكرمون الضيوف ولا يألفون الغرباء ولا يعطفون على المهاجرين وأبناء السبيل. لم يكن أهل هذه القرية على بخلهم فقراء، فقد كانوا يعيشون في واد خصيب ينمو فيه الزرع ويكثر فيه الخير وتطيب فيه الثمار. يقال إن ذلك الوادي كان في قديم الزمان بحيرة واسعة
يملأها الماء ويعيش فيها السمك، ويتراءى على صفحتها سور الجبال والتلال التي تحيط بها. ثم جفت تلك البحيرة وغاض ماؤها، وأصبحت على مر السنين أرضا يابسة. لم يبق فيها من آثار تلك البحيرة إلا نهر صغير يجري خلال الوادي. بنى أهل القرية على شاطئه بيوتهم، وزرعوا حولها الأشجار والنخيل، فنمت واستطالت، ومدت فروعها في الهواء، وبسطت ظلالها على الأرض والماء. أما ما بقى خاليا من أرض ذلك الوادي فقد اتخذه أهل القرية مزرعة تنبث لهم كل ما يشتهون من طيبات الزرع والثمار. حقا لقد كانت قرية آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان. كان أهلها أولى الناس بأن تمتلئ قلوبهم بحب الخير والبر والإحسان إلى المساكين والعطف على البائسين، ولكنهم وأسفاه كانوا أقسى الناس قلوبا وأشدهم جحودا وكفرا بنعمة الله. إذا مر بهم الغريب الفقير سلطوا عليه كلابهم لكي تنبحه وتعضه، وتركوا أطفالهم يجرون وراءه ويرجمونه بالحجارة ويعفرونه بالتراب ويشيعونه بالشتم والسخرية، فلا يكاد يخرج الغريب من القرية إلا بعد أن يعاني عناء وبلاء من كلابها وأطفالها، وقد يمزقون ثيابه أو يخطفون متاعه وربما جرحوه، وذلك أمام مرأى ومسمع من أهل القرية، فلا يمنعون أولادهم ولا كلابهم، بل ربما ضحكوا سرورا واستحسانا لما يفعلون بالغرباء المساكين. العجيب من أمرهم أنهم كانوا إذا مر بهم غني يركب عربته أو وجيه يمتطي صهوة حصانه رأيتهم يبالغون في تحيته وإكرامه ويتسابقون في تعظيمه واحترامه، فإذا نبحه كلب من كلابهم أو تطاول عليه طفل من أطفالهم نزلت على جسمه العصا بغير شفقة. من أجل ذلك كان الشيخ بركات وزوجته أم الخير لا يحبون أهل هذه القرية. كان يتألمان أشد الألم إذا رأيا فقيرا أو عابر سبيل يمر بالقرية ووراءه الكلاب تنبحه بأصواتها المنكرة، والأطفال تزفه وتطارده وتشيعه بأقبح الألفاظ. وكان كلما سمع نباح الكلاب وصياح الأطفال عرف أن أحد الغرباء يمر بالقرية. في مساء يوم من أيام الصيف جلس الشيخ بركات وزوجته أمام الكوخ يتعشيان ويرقبان الشمس وهي تنحدر إلى مغربها في هدوء وجمال. عندما فرغا من عشائهما قامت زوجة الشيخ فرفعت عن المائدة ما فضل من طعام. كان كل الذي فضل شقة ناشفة من الخبز الأسمر وقليلا من اللبن في قرار جرة من الفخار. قالت أم الخير وهي ترفع الفاضل من الطعام: يا خجلي، لو مر بنا في هذه الليلة ضيف وليس عندنا من الطعام إلا هذه الكسرة الناشفة من الخبز وهذه البقية القليلة من اللبن. فقال الشيخ مبتسما: لا تحمل الهم يا زوجتي العزيزة، فرب قليل يبارك الله فيه فيكون كثيرا، وكسرة ناشفة مع وجه ضاحك ونفس راضية ألذ للضيف من مائدة حافلة بأطايب الطعام، وابتسامة لطيفة في وجه الضيف خير عنده من كل ما تقدمين من ألوان الطعام والشراب. ومع ذلك فلا تنسي أن عندنا بقية من عسل النحل وهذان عنقودان من العنب أراهما قد نضج على الكرمة، وإنه لرزق كريم وفضل من الله عظيم. وبينما هما يتحدثان سمع صياح الأطفال ونباح الكلاب يختلط بعضه ببعض ويقترب منهما رويدا رويدا، فصاح الشيخ بركات: يا زوجتي، لا شك أن أحد الغرباء المسافرين قد مر بهذه القرية الملعونة ليبحث عن مكان يقضي فيه ليلته ولقمة يسد بها جوعه، فبدل أن يقدم له أهلها المأوى والطعام أطلقوا عليه كلابهم وأطفالهم كما هي عادتهم.
أجابت أم الخير في حزن وألم: أف لهؤلاء الناس، إنهم ليشجعون أولادهم على هذا الفعل الشنيع ويعودونهم هذه العادات المنكرة، وكلما رأوهم يطاردون غريبا من الغرباء ضحكوا وأظهروا لهم الإعجاب والسرور. يا له من عمل قبيح! لقد كان أولى بهؤلاء الناس أن يعلموا أولادهم الأدب واللطف في معاملة الناس، وأن يكون في قلوبهم شيء من العطف على المساكين وأبناء السبيل، ولكنهم قوم جفاة قصاة، لا رحمة عندهم ولا شفقة ولا حس لهم ولا شعور. هز الشيخ رأسه آسفا وقال: أعتقد أن هؤلاء الأطفال لن ينالوا في حياتهم خيرا، وأن هؤلاء الناس لا بد أن تحل بهم نكبة شديدة جزاء قسوتهم وعدوانهم، وإن قلبي ليحدثني بأن الله غاضب عليهم، وأن عقابه نازل بهم قريبا، وأخوف ما أخاف أن ينالنا شيء من العذاب بسبب مجاورتنا لهؤلاء الناس. ثم رفع يديه إلى السماء وقال: اللهم لا تغضب علينا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. قالت أم الخير: لا تخف يا زوجي العزيز، فنحن لا نفعل فعل السفهاء، وما دام الله يمدنا بكسرة العيش فلا بد أن نجعل منها نصيبا للفقراء وأبناء السبيل. كان صراخ الأطفال قد اشتد، ونباح الكلاب قد ازداد، حتى تعذر على الشيخين أن يسمع أحدهما صاحبه، فقال الشيخ وقد ضاق صدره: ما سمعت قط نباحا للكلاب عاليا كهذا. فأجابت زوجته: ولا رأيت أنا مثل هؤلاء الأطفال في وقاحتهم وسوء أدبهم. ثم جلس صامتين. أخذت الضوضاء تشتد وتقترب، حتى اضطر الشيخ أن يقوم من مكانه ليرى ما هناك. نظر الشيخ بركات، فإذا عند سفح التل رجلان غريبان، أحدهما طويل ضخم والآخر قصير نحيل، وهما يسيران في ضعف وإعياء ويقصدان نحو باب الكوخ، وحولهما كلاب القرية تنبحهما وتتعلق بأثوابهما، والأطفال من ورائهما يصيحون ويهللون ويسبون ويشتمون ويقذفون الرجلين بالحجارة والطين وكل ما تصل أيديهم إليه. كان الرجل القصير يتلفت كثيرا إلى الوراء ويخوف الكلاب كلما هجمت عليه بعصا قصيرة كان يحملها في يده. أما الرجل الطويل فكان يمشي في هدوء إلى الأمام، لا يلتفت ولا يهتم. كان منظر الرجلين يدل على أنهما فقيران لا يملكان قرشا واحدا. كانت ملابسهما أثوابا ممزقة وخلقانا مهلهلة، ولعل هذا هو السبب الوحيد الذي جعل كلاب القرية وأهلها يحتفلون بهما هذا الاحتفال الهائل. قال الشيخ بركات لزوجته أم الخير: تعالي معي يا زوجتي العزيزة، نستقبل هذين الضيفين الغريبين. أجابته زوجته: اذهب أنت فاستقبلهما يا زوجي العزيز، ودعني أتدبر في عشائهما، فإني أعتقد أنهما جائعان. قال الشيخ: أحسنت، فلا شك عندي أن قواهما قد خارت من الجوع والتعب، حتى لا أظنهما قادرين على طلوع التل. ثم انحدر من التل ليستقبل الضيفين. أسرعت زوجته إلى الكوخ لتجهز العشاء. تقدم الشيخ باسطا ذراعيه يقول في فرح وانشراح: مرحبا مرحبا، أهلا وسهلا. ابتسم أصغر الضيفين على الرغم مما كان يبدو عليه من مظاهر الإعياء والتعب. أجاب بصوت كله نشاط ومرح: حياك الله أيها الشيخ الكريم، هذه تحية تختلف كل الاختلاف عن تحية أهل هذه القرية. فكيف رضيت أيها الرجل الطيب أن تعيش في هذا الجوار السيء؟ أجاب الشيخ بركات مبتسما: هذه إرادة الله، ومن يدري، فربما أراد الله أن نقيم في هذا المكان ليعوضكما عن هذا اللقاء السيء الذي استقبلكم به أهل هذه القرية.
صاح الضيف: حسنا أجبت أيها الشيخ، والحق أننا في حاجة إلى ما يعوضنا عما لقيناه من هؤلاء الأشقياء الصغار، فقد نثروا علينا كثيرا من الوحل حتى لوثوا وجوهنا وثيابنا، وقد مزق أحدهم جلبابي حتى اضطررت أن أهوي بعصاي هذه عليه، فانطلق يعوي كالكلب، وأظنك لا تزال تسمعه يعوي من بعيد. فرح الشيخ بركات حين رأى الرجل مرحا طروبا مع ما كان يظهر عليه من أمارات التعب، فقد كان يبدو أنه عانى كثيرا من المشقات في سفره طوال اليوم، وأنه عانى أكثر وأكثر من سوء المعاملة التي ختم بها يومه في هذه القرية. لكنه ما كاد يرى الشيخ بركات حتى نشط وانتعش، وراح يصعد التل في نشاط وخفة. كان الضيف الصغير يرتدي زيا غريبا لم يرى الشيخ مثله من قبل. كان على رأسه تقية منتفخة ذات جناحين قد كبسها كبسا على رأسه حتى كادت تغطي أذنيه، وكان في رجليه حذاء غريب ليس له شبه فيما يلبس الناس. ومع أن الجو كان حارا فقد كان يرتدي عباية ثقيلة يلف بها جسمه لفا، ويظهر أنه كان يلبس هذه العباية ليستر بها ما عليه من الثياب البالية. ولكن الذي لفت نظر الشيخ وأثار دهشته هو ذلك النشاط العجيب الذي كان يبدو عليه الضيف، فقد كان يصعد التل نشيطا خفيفا حتى خيل إلى الشيخ أنه يقفز قفزا ويطير طيرانا، وأن قدميه وهو يصعد لتلمسان الأرض. حاول الشيخ بركات أن يساير الرجل في سرعته فلم يقدر، فقال ضاحكا: معذرة يا صاحبي، إذا كنت لا أستطيع أن أسايرك في الصعود، لقد كنت سريع الخطى عندما كنت شابا، أما الآن فقد ثقلت قدماي وتقاربت خطاي. أجابه الضيف في انبساط ومرح: لا شيء يساعد الإنسان على السير مثل عصا كهذه يتوكأ عليها، وقد كان من حسن حظي أن أحصل على هذه العصا اللطيفة. ثم رفع عصاه في يده وهزها وهو يقول: إنها عصا خفيفة كما ترى، ولكنها عجيبة. كانت هذه العصا مصنوعة من خشب الزيتون، ولكنها كانت غريبة الشكل جدا، فقد كان تحت مقبضها شيء يشبه الجناحين، وكان على جسمها شكل ثعبانين صغيرين يلتفان حول بعضهما، وكان صنعها في غاية الدقة، حتى حسب الشيخ بركات أنهما ثعبانان على قيد الحياة، وخيل إليه أنهما يتلاعبان حول العصا، فقال وهو شديد العجب: حقا إنها عصا مدهشة، إنها قطعة عجيبة من الفن. كان الضيفان قد وصلا إلى الكوخ، فأشار الشيخ بركات إلى دكة من الخشب عند الباب وهو يقول: اجلسا يا رفيقاي واستريحا فوق هذا المقعد، إن زوجتي أم الخير قد ذهبت لتهيئ لكما العشاء. ما كاد الرجلان يستقران في مجلسهما حتى كانت أم الخير قد جاءت، فحيت الضيفين تحية طيبة، ثم قالت في كثير من الخجل: معذرة يا سادة، فنحن قوم فقراء، ولكننا سنقدم لكما كل ما عندنا من طعام. ألقى الضيف القصير نفسه إلقاء على المقعد، وألقى عصاه كذلك إلقاء على الأرض، وهنا حدث شيء عجيب حقا لفت نظر الزوجة العجوز واسترعى انتباهها، فقد بدا لها أن العصا قفزت على الأرض من تلقاء نفسها ونشرت جناحيها ووثبت في حركة خفيفة حتى وصلت إلى جدار الكوخ، فأسندت نفسها إليه ثم وقفت ساكنة بجانبه، غير أن الثعبانين ظلا يلتويان طول الوقت. دهشت المرأة العجوز حين رأت ذلك المنظر العجيب، وهمت بأن تلفت إليه نظر زوجها، ولكنها لم تجد فرصة لذلك، فقد كان الشيخ مشغولا بالحديث مع الضيف الطويل، فلم ينتبه إلى حركة العصا ولم يلتفت إلى إشارة زوجته. قال الرجل الطويل:
وهو يحادث الشيخ ويشير إلى جهة القرية. ألم يكن هنا مكان هذه القرية بحيرة كبيرة فيما مضى من الزمان؟ قال الشيخ: لم أرى ذلك بعيني يا صديقي، وأنا كما ترى رجل قديم جدا، ومع ذلك فقد تعودت منذ طفولتي أن أرى هذه الحقول والمروج كما أراها الآن، وأن أرى هذا النهر الصغير يترقرق ماؤه في ذلك الوادي، وهذه الأشجار العتيقة تضلل شاطئيه، وهذه القرية القريبة تقوم على جانبيه. وأظن أنه لا أبي ولا جدي رأيا هنا غير ما رأيت، وليس عندي شك في أن هذه الحالة ستبقى على ما هي عليه حتى يفنى بركات العجوز وتفنى بعده ذكراها. فقال الرجل الطويل وفي صوته نبرات من التهديد والوعيد: إنك يا صديقي لا تعرف ما يأتي به الغد، ولا تستطيع أن تتنبأ بما سيكون. ثم هز رأسه وضرس بأنيابه وقال: إن سكان هذه القرية قد تناسوا المحبة والتعاطف، وخلت نفوسهم من شعور الإنسانية الذي يدفع الإنسان إلى معاونة أخيه الإنسان. فالخير كل الخير أن تعود البحيرة في هذا الوادي كما كانت، وأن تتلاطم أمواجها على مساكنهم من جديد. كان الضيف يتكلم ونظراته مليئة بالشر والغضب، ولهجته مفعمة بالتهديد والوعيد، وكان كلما عبس وكثر اسود الشفق واشتد الظلام، وكلما صاح وتوعد ردد الرعد صوته في السماء. فارتعدت فرائس الشيخ خوفا ورعبا، وأيقن أن هذا الضيف مخلوق غير عادي، وأنه لابد أن يكون إنسانا له شأن، على الرغم ما يبدو من رثاثة ثيابه وهلهلة ملابسه. وما هي إلا لحظات حتى عاد الضيف إلى انشراحه وطلاقته، فهدأت نفس الشيخ بركات وذهب عنه الخوف، وأخذ الثلاثة يتحدثون في سرور وسلام، وقد ارتفعت الكلفة فيما بينهم حتى كأنهم أصدقاء منذ الطفولة. أما الضيف القصير فكان مرحا خفيف الحركة كثير الفكاهة والمداعبة، فأعجب الشيخ بظرفه وفكاهته، وراقه مرحه وانطلاقه، فقال له: إنك يا صديقي أظرف من صادفت في حياتي، ولكني لا أدري بماذا أسميك ولا بأي اسم أناديك. فضحك الفتى وقال: إذا كنت ترى حقا أنني ظريف سريع الحركة فسمني الزئبق، فإن هذا الاسم ينطبق علي كل الانطباق. أخذ الشيخ يردد الاسم على لسانه برهة، ثم قال: إن اسمك يا صديقي يبدو عجيبا غريبا. وسكت لحظة ثم أشار إلى الضيف الطويل وقال: وصديقك هذا أليس له اسم غريب كاسمك؟ أجاب الزئبق وقد بدا شكله غامضا غير مفهوم: تستطيع أن تسأل الرعد عن اسمه. أخذت الدهشة الشيخ، وتذكر عندما سمع هذا الاسم ذلك السواد الذي كان يخالط الشفق حين عبس الرجل، وذلك الصوت الذي ردده الرعد في السماء حين تكلم، فأيقن أنه أمام رجلين لا يشبهان سائر الناس، وأن وراء هذه الأسامي الغريبة معان خفية غير واضحة. أخذ يصوب النظر إليه ويصعده، فبدا له أن هيئة الرجل وصوته ونظراته وكل شيء فيه يجعل اسم الرعد منطبقا عليه تمام الانطباق. كان الرعد يتكلم في رزانة وهدوء، وكان صوته مؤثرا نافذا عميقا. أحبه الشيخ بركات، وود لو يقضي حياته كلها يستمع إلى حديثه الساحر، وشعر في نفسه بميل شديد إلى أن يفضي إليه بكل أسراره، على أن الشيخ الطيب لم تكن له أسرار، فقد كان رجلا بسيطا ساذجا، كانت معيشته غاية في البساطة والسذاجة، لذلك لم يجد ما يقوله للضيف إلا أن يحدث عن الحوادث التي مرت به في السنة الماضية، وعن رحلاته القصيرة التي كان يقوم بها غير بعيد من كوخه. قص عليه شيئا من تاريخ حياته وحياة زوجته أم الخير التي تعينه وتؤنسه،
وتخفف عنه أعباء الحياة. ثم ختم حديثه قائلا: ونحن يا سيدي فقيران كما ترى، لكننا قانعان راضيان، لا ينقصنا من أسباب السعادة شيء، وكل ما نرجوه من الله أن يديم علينا نعمة الرضا والقناعة والإخلاص والمحبة، حتى نموت معا سعيدين كما عشنا معا سعيدين. أشرقت على وجه الضيف إشراقة من نور، وابتسم ابتسامة حلوة راضية، وقال للشيخ بركات: إنك عجوز طيب القلب، ولا شك أن رفيقة حياتك عجوز طيبة مثلك، فليحقق الله رجاءكما وليستجب لدعائكما. في هذه اللحظة رأى الشيخ بركات سهما لامعا من الضوء قد خرج من بين السحب، فانبعث منه نور ساطع ملأ جوانب السماء. كانت العجوز أم الخير قد جهزت العشاء ووضعته على المائدة، ثم أقبلت تدعو الضيفين للطعام وهي تقول: معذرة أيها السيدان، فإن الطعام قليل، ولو كنا نعلم بقدومكما لأخرنا عشاءنا وقدمنا لكما طعاما خيرا مما نقدمه لكما الآن. لقد صنعت بنصف لبن اليوم جبنا، ولم يبق من آخر رغيف عندنا إلا النصف. فرد الضيف قائلا: كل شيء منكما حسن يا سيدتي، فأرجو ألا ترهقي نفسك، إن كلمة طيبة تصدر عن قلب يفيض بالإخلاص والعطف تجعل الطعام القليل أشهى طعام، وقد أشبعنا وأروانا ما لقيناه عندكما من الترحيب وحسن اللقاء. فقالت العجوز: شكرا شكرا، إنكما لكريمان، وقد كثر الخير على قدومكما، فهذا شيء من العسل وجدته في البيت، وهذان عنقودان من العنب قد جادت بهما اليوم كرمتنا. فصاح الضيف الطويل: ما هذا؟ إنها وليمة يا سيدتي. ابتسم الزئبق وقال: حقا إنها وليمة حافلة، وسترون كيف ألعب دوري في هذه الوليمة. إنني لم أشعر قط بالجوع كما أشعر به الآن. مالت أم الخير على زوجها وهي تقول في همس: إنني أخشى إذا انفتحت نفس هذا الرجل ألا يجد كفايته من الطعام. ابتسم الشيخ ونهض واقفا، ثم أنهض الضيفين ودخلوا جميعا الكوخ. وهنا حدث شيء عجيب جدا، فإن عصا الزئبق التي كانت مستندة إلى جدار الكوخ بسطت جناحيها الصغيرين وأخذت تنط وتحجل حتى تخطت عتبة الباب، ثم استمرت تنط وتحجل حتى وصلت إلى الكرسي الذي يجلس عليه الزئبق، فوقفت بجانبه واستندت إليه، غير أن الشيخ وزوجته كانا منشغلين بضيفيهما فلم يلاحظا شيئا. جلس الضيفان إلى المائدة، وكان كل ما عليها من الطعام نصف رغيف من الخبز الأسمر، وقطعة صغيرة من الجبن، وشيء من العسل في طبق صغير، وعنقودين من العنب الأحمر، وقليلا من اللبن في جرة من الفخار. أفرغت السيدة كل ما في الجرة من اللبن في قدحين 2، وقدمت لكل ضيف قدحا. تركت الجرة فارغة على المائدة ليس فيها شيء من اللبن، فما كاد كل واحد من الضيفين يمسك قدحه حتى رفعه إلى فمه وأفرغه في جوفه دفعة واحدة، ثم مد الزئبق قدحه فارغا وقال: قليلا من اللبن يا أماه، أروي به ظمائي، فقد كان يومنا حارا وكان سفرنا بعيدا. فأجابت العجوز في حيرة وارتباك: يا عزيزي، إنني في منتهى الأسف والخجل، فقد فرغت الجرة من اللبن ولم يكن فيها غير هذين القدحين. ثم التفتت إلى زوجها وقالت: يا زوجي، لماذا تناولت عشاءك اليوم مبكرا؟ فصاح الزئبق وقد مد يده إلى الجرة: يبدو لي أن الأمر ليس كما تظنين يا أماه، إن الجرة لا يزال فيها شيء من اللبن. ثم أمسك الجرة في يده وأخذ يصب منها اللبن في كوبه حتى امتلأ، ثم أخذ يصب في كوب زميله حتى ملأه كذلك. دهشت العجوز دهشة عظيمة،
فقد كانت على يقين بأن الجرة فارغة ليس فيها قطرة واحدة من اللبن. فلما رأت ما رأت أخذ يداخلها الشك، وجعلت تحدث نفسها قائلة: ربما كنت مخطئة أو ناسية، فإنني امرأة عجوز، والعجائز دائما عرضة للخطأ والنسيان. على كل حال فلا بد أن تكون الجرة الآن قد خلت تماما، فليس يمكن أن تتسع لأكثر من 4 أقداح. لكنها لم تكد تنتهي من حديثها إلى نفسها حتى كان الزئبق قد أفرغ القدح الثاني في جوفه كما أفرغ الأول، ومد يده بالقدح فارغا يقول: يا له من لبن لذيذ، اسمحوا لي بمقدار آخر من هذا اللبن، فقد كان عطشي شديدا جدا. كانت العجوز مستيقنة أن الجرة في هذه المرة فارغة، وأنه لم يبق فيها قطرة واحدة، فقد قلبها الزئبق قلبا وهو يملأ القدح الأخير. لذلك أمسكت الجرة وكبتها على القدحين لتؤكد للزئبق أنها فارغة. ولكن كم كانت دهشتها عظيمة حين رأت اللبن ينزل من الجرة دافقا فيملأ القدحين ويسيح حولهما على المائدة. عند ذلك مط الثعبانان رأسيهما وتطاولا على المائدة، وأخذا يلحسان ما ساح فوقها من اللبن. عندما انتهى الزئبق من شرب القدح قال: والآن يا أماه أرجو أن تتفضلي علي بقليل من العسل في شطيرة من الخبز. شطرت العجوز شطرة من الخبز وغمستها في قليل من العسل، ثم ناولته إياه. العجيب أنها لم تجد الخبز وقتئذ يابسا جافا كما كان حين تعشت منه هي وزوجها، بل كان طريا حلوا شهيا كأنما قد خرج لساعته من الفرن. كان قد سقط منه بعض الفتات فتذوقته، فإذا هو حلو لذيذ يختلف في طعمه كل الاختلاف عن ذلك الرغيف الذي عجنته وخبزته بيديها. أما العسل فقد كان شيئا عجيبا جدا، كان لونه أنقى من لون الذهب، وكان طعمه شيئا لا يمكن وصفه. كانت رائحته تفوح وتنتشر كأنها مزيج من عطر 1000 زهرة من أزهار الربيع. ظلت العجوز في دهشة وحيرة، لا تدري أتصدق ما ترى أم تكذبه، ولا تعرف إن كانت في يقظة أو في منام، ولكنها أيقنت يقينا لا شك فيه أن ما يجري أمام عينيها شيء خارق للعادة. فمالت على زوجها تقول في همس: أرأيت يا زوجي العزيز، أسمعت في حياتك بمثل هذا؟ قال الشيخ بركات: إنني لم أرى شيئا غير عادي. قالت: ألم ترى الجرة؟ ألم ترى ما حدث بها؟ قال الشيخ: ربما كنت تحلمين يا زوجتي، ولو أن الجرة كانت في يدي أنا وصببت منها اللبن لنظرت فيها جيدا، فربما كان فيها لبن أكثر مما ظننت. تنهدت العجوز وقالت: يا زوجي العزيز، لك أن تقول ما تشاء، أما أنا فلا أزال على يقين بأن هذا الشيء غير مألوف. هز الشيخ كتفيه قائلا: ولم لا؟ فقد أكون أنا مخطئا وتكونين أنت على صواب. في ذلك الوقت كان كل من الضيفين قد أخذ من العنب عنقودا وراح يأكل منه، فلاحظت العجوز أن حجم العنقودين قد زاد، وأن حبات العنب قد كبرت وامتلأت بالعصير حتى كادت تنفجر، فأخذت تسائل نفسها: هل يمكن أن ينتج هذا العنب من كرمتنا؟ كان الزئبق يقذف العنب في فمه حبة وراء حبة وهو يقول في فرح وانشراح: يا له من عنب لذيذ، من أين لكم هذا العنب الحلو الشهي؟ رد الشيخ بركات قائلا: إنه من كرمتنا هذه الصغيرة التي ترى أغصانها ملتفة حول النافذة، ولا أحسب أن عنبها حلو كما تظن. أجاب الزئبق: إنني لم أرى في حياتي كلها أحلى مذاقا منه. استمر يقذف الحبات في فمه واحدة بعد واحدة، والعنب مع ذلك لا ينقص شيئا، والعنقود بحاله كأنه لم يمس.
عندما انتهى من أكله أمسك القدح وقال مبتسما: إذا سمحتما لي بقدح آخر من هذا اللبن اللذيذ فإني أكون قد تعشيت كما يتعشى أمير. عند ذلك نهض الشيخ بنفسه، أمسك الجرة بيده وأنعم فيها النظر، فما كان أشد دهشته إذ رأى في قرار الجرة قطرة صغيرة من اللبن قد أخذت تفور وتفور كأنها عين من اللبن قد انبثقت في قرار الجرة، ثم استمرت تتدفق وتزيد حتى امتلأت الجرة إلى حرفها. دهش الشيخ دهشة عظيمة. كان من حسن الحظ أن الجرة لم تسقط من يده وهو في دهشته. كان الشيخ في دهشة مما حدثته به زوجته، فلما رأى ذلك بعينيه تأكد له أن هذين الرجلين ليسا كسائر الناس، فصاح في حيرة ودهشة: من أنتما أيها السيدان؟ وما هذه الأمور العجيبة التي نراها؟ أجاب الرعد في صوته العميق الهادئ: ضيوفك وأصدقاؤك يا بركات. ثم مد يده بقدحه فارغا وقال: أعطني أنا أيضا قدحا آخر من اللبن، وأرجو أن لا ينضب أبدا معين جرتك بسبب حنانك وشفقتك أنت وزوجتك، إنكما أكرم زوجين رأتهما عيناي، فليبارك الله وليبارك لك في هذه الجرة حتى ينال منها كل غريب حقه ويستوفي نصيبه. انتهى العشاء وأخذ الضيف الطويل يثني على الشيخين أجمل الثناء. كان الشيخان مسروران كل السرور لأن ما قدمه من الطعام القليل قد كفى الضيفين وفاض. أبدى الرجلان رغبتهما في النوم، فقامت أم الخير تهيئ لهما الفراش. مال الشيخ بركات على الزئبق يقول في دهشة: بالله قل لي، أي قوة تحت الشمس تستطيع أن تجعل في هذه الجرة القديمة ينبوعا من اللبن لا ينضب؟ وأي سر عجيب هذا؟ ابتسم الزئبق وأشار إلى عصاه قائلا: هذه العصا هي سر المسألة، ولست أدري ماذا أصنع لها. إنها دائما تلعب معي مثل هذه الألاعيب، وهي التي تأتيني دائما بعشائي وأظنها تسرقه، ولو أنني كنت ممن يؤمنون بالسحر لقلت إن هذه العصا مسحورة. كانت أم الخير قد أعدت الفراش، فنهض الضيفان ليناما، فلما ترك الزئبق الغرفة بسطت العصا جناحيها وأخذت تحجل وراءه، فجعل الزوجان ينظران إليها وهي في غاية الدهشة، وبقي في مكانهما يتحدثان طويلا عن هذه الأعاجيب المدهشة التي شاهداها في هذه الليلة حتى غلبهما النوم. تمدد على لوحين من الخشب في جانب من الكوخ، وترك غرفة نومهما للضيفين. نام نوما هادئا حتى الصباح. استيقظ الشيخان في الصباح فوجد الضيفين يستعدان للرحيل. ترجاهما الشيخ بركات ألا يخرجا حتى تحلب زوجته البقرة وتصنع لهما فطورا، لكن الضيفين فضلا أن يرحلا مبكرين ليستطيعا أن يقطعا مرحلة من الطريق في طراوة الصبح قبل أن تحمى عليهما الشمس ويشتد حر النهار، غير أنهما طلبا من الشيخين أن يسيرا معهما قليلا ليرشداهما إلى الطريق. خرج الأربعة من الكوخ يتحدثون كأنهم أصدقاء من زمن بعيد، فلما مشوا بضع خطوات قال الشيخ بركات: لقد آنستمانا أيها الضيفان الكريمان وأسعدتمانا بهذه الزيارة. أرجو أن لا تغضبا مما فعله سفهاء هذه القرية، فلو أنهم يشعرون بمقدار السعادة التي يحسها الإنسان حين يحل به ضيف لما كانوا على مثل هذه الأخلاق السيئة. قالت العجوز: إنهم يرتكبون الخطيئة والعار بهذه الأعمال القبيحة، وسنذهب إليهم اليوم ونعاتبهم على سوء فعلتهم. ابتسم الزئبق وقال في خبث ومكر: أخشى إذا ذهبتما إليهم ألا تجدا منهم أحدا. وهنا انقبض الرعد وظهر على وجهه الغضب والقسوة والشر، وبدا شكله رائعا مخيفا،
حتى لقد سكت العجوزان وخاف أن ينطقا كلمة. أخذا ينظران إلى وجهه صامتين، كأنما ينظران إلى السماء حين تنذر بالصاعقة. بدأ الرعد يقول في صوت عميق نافذ: حينما تقسو قلوب الناس ويذهب من نفوسهم شعور المحبة والعطف على الضعفاء، فإنهم لا يستحقون أن يعيشوا على هذه الأرض التي خلقت لتكون موطنا للناس جميعا. كان صوت الرجل قويا رهيبا ينفذ إلى القلب ويهز النفس كأنه يأتي من السماء. أطرق الشيخان في إشفاق وخوف، كأنما يتوقعان أن يحدث حادث خطير. حينئذ صح الزئبق في مرح وخفة: أخبراني، أين هذه القرية التي نتحدث عنها؟ لقد اختفت عن عيني وأصبحت لا أراها. رفع الشيخان رأسيهما ونظرا، فإذا القرية قد اختفت بأهلها وبيوتها وكل ما فيها. أين بنيانها؟ أين سكانها؟ أين كلابها التي كانت تنبح؟ أين أطفالها التي كانت تصيح؟ أين ما كان هنا من مظاهر الحياة والعمران؟ لقد كان كل ذلك قائما موجودا، تراه العين بوضوح حتى مساء الأمس. أما الآن فلا شيء من ذلك. لقد اختفت القرية كلها كأنما ابتلعتها الأرض، ولم يبق من آثارها شيء تراه العين، حتى ذلك الوادي الخصيب الذي كان يغطيه الزرع الناضر وتقوم على جوانبه الأشجار الباسقة فقد اختفى، وحل محل ذلك كله بحيرة واسعة تملأ الوادي، فلا شيء حولها إلا الجبال والتلال يتراءى خيالها في الماء. ظلت البحيرة ساكنة فترة قصيرة كأنما هي صورة مرسومة، ثم هب على سطحها نسيم هادئ، فتموج ماؤها موجا خفيفا هادئا، كأنما كانت البحيرة نائمة فاستيقظت ودبت فيها الحياة. ألقت شمس الصباح أشعتها على البحيرة فبدا لها بريق ولمعان. تحرك الماء نحو الشاطئ في خرير موسيقى جميل. بدا منظر البحيرة طبيعيا مألوفا، كأنها قائمة في هذا المكان منذ قرون وأجيال. تحير الشيخان ونظر بعضهما إلى بعض يتساءلان: أكان أمس في حلم أم هما الآن يحلمان؟ لقد كانت هنا قرية ومساكن وسكان وحدائق وأشجار ومناظر واضحة كل الوضوح، يبعد أن تكون من صور الأحلام، وها هما الآن يريان في المكان نفسه منظرا آخر، منظر هذه البحيرة يترقرق ماؤها تحت الشمس ويتحرك موجها تحت النسيم، وتنعكس على صفحتها صور التلال والجبال، منظر واضح كل الوضوح، يبعد كذلك أن يكون من صور الأحلام. لقد كانت القرية موجودة هنا حتى أمس، أما الآن فقد ذهبت وحلت محلها هذه البحيرة. هذه هي الحقيقة، لا حول ولا قوة إلا بالله. هكذا صاح الشيخان، ثم أردفا: ماذا جرى يا ترى لجيراننا المساكين؟ فهنا نطق الرجل الطويل بصوته المؤثر العميق، وكانت السماء تقصف بالرعد كأنما تردد صدى صوته، فقال: لقد ذهبوا جميعا رجالا ونساء، فلم تبق منهم باقية. لقد قست قلوبهم وغلظت أكبادهم، فلم يعد لبقائهم في الوجود جمال. لذلك عادت البحيرة إلى مكانها كما كانت في الماضي البعيد، وبسطت ماءها على الأرض لتنعكس عليها صورة السماء. فقال الزئبق وهو يبتسم ابتسامة السخرية والمكر: لقد انقلبوا جميعا أسماك، فإذا اشتهيت أن تأكل سمكا يا أماه فاطلبي إلى زوجك الطيب أن يذهب إلى البحيرة بسنارة ويصطاد لك بضع سمكات من جيرانك القدماء. فصاحت أم الخير وهي ترتعد: أواه، إن جسدي ليقشعر كلما تصورت أن أضع واحدا منهم على النار. ثم استأنف الرعد كلامه فقال: أما أنتما أيها العجوزان الكريمان فاطلبا ما تشاءان،
إنه ليسعدنا أن يتحقق رجاؤكما ويستجاب دعاؤكما. نظر الشيخان بعضهما إلى بعض ثم قال في نفس واحد: رجاؤنا إلى الله ألا يفرق بيننا الموت، فكما عشنا معا سعيدين نرجو أن نموت معا سعيدين. فأجاب الرعد: قد أجيبت دعوتكما. ثم سكت لحظة وقال: والآن انظرا إلى كوخكما. التفت الشيخان فإذا كوخهما الصغير قد صار قصرا عظيما من المرمر الأبيض. ابتسم الرعد وقال: وهذا مسكنكما فادخلاه بسلام وعيشا معا عيشة سعيدة تكرمان فيها الغريب والفقير كما كنتما تفعلان في كوخكما الصغير. تأثر العجوزان وتغرغرت عيونهما بالدموع، ما كاد يمسحان دموعهما وينظران حتى كان الضيفان قد اختفيا. ظل العجوزان على عادتهما في إكرام الضيف وإيواء الغريب، يذهب ضيوف ويقدم ضيوف غير الذين كانوا بالأمس، والشيخان سعيدان بحياتهما وبضيوفهما وبما يصنعان من الخير للناس. وفي صباح يوم من أيام الصيف استيقظ الضيوف من نومهم، جلسوا ينتظرون في القصر أن يدخل عليهم العجوزان الكريمان بطلعتهما المشرقة وابتسامتهما الحلوة، يدعوانهم إلى الفطور كعادتهما. لكن العجوزين لم يظهر في ذلك الصباح، فلما طال الانتظار بالضيوف قاموا يبحثون عنهما في كل ناحية من القصر فلم يعثروا عليهما. وبعد حيرة وارتباك نظروا فإذا عند مدخل القصر شجرتان عاليتان قد رسخت جذورهما في الأرض وذهبت فروعهما في السماء، وتشابكت غصونهما وتقاربت رؤوسهما حتى كأنهما يتعانقان. فأخذوا يتساءلون بينهم: متى نبتت هاتان الشجرتان؟ وقد كان المكان خاليا بالأمس. وفي هذه اللحظة هب النسيم على أغصان الشجرتين، فسمع الضيوف حفيفا لطيفا يشبه أن يكون همسا بين رفيقين أو نجوى بين حبيبين، فتسمع الجميع، فإذا إحدى الشجرتين تقول: أنا بركات، وإذا بالأخرى تقول: وأنا أم الخير. ولا يزال القصر المرمري الأبيض قائما في موضعه فوق الربوة المشرفة على البحيرة، ولا تزال الشجرتان قائمتين على بابه، ولا يزال المسافرون كلما أووا إلى ظلهما الظليل سمعوا حفيفا يهمس في آذانهم بنغمة عذبة وصوت لطيف: مرحبا مرحبا، أهلا وسهلا. إلى هنا أصدقائي نأتي على نهاية حكايتنا الليلة. أشكر لكم طيب المتابعة، وإلى اللقاء في حكاية جديدة من حكايات شعبية.